الله وبركاته. درس جديد من دروس قراءتي للصف الأول الابتدائي. درسنا لهذا اليوم مياه المطر. إعداد المعلمة نور عدنان قحطان، مدرسة نور العباس الابتدائية للبنين. لدينا أهداف سلوكية في المجال المعرفي نحققها خلال الدرس إن شاء الله. نبدأ بمراجعة سريعة للحروف السابقة: آ، و، ي، ب، د، ر، إن، إم، ق، ز، ط، ال، إف، إ، ت، س، أ، آ، ش، إ، إذ، ك. الآن نشاهد حرفنا الجديد لهذا اليوم، حرف الهاء. اسمه هاء، صوته إه. اسمه هاء، صوته إه. وفيه 4 أشكال، سوف نأخذ شكلان هذا اليوم، وفي الدرس القادم أيضا نأخذ بقية الأشكال. إه أولية، إه وسطية، إه آخرية منفصلة، إه آخرية متصلة. وهذان الشكلان سوف نأخذهما في درسنا لهذا اليوم. والآن نصادق الحرف مع حروف المد: إه، آ، ها، إه، أو، هو، إه هي أولية، هي، إه هي آخرية، إي. والآن نصادق الحرف بأشكاله مع الحركات القصيرة وأيضا التنوين: إه، إه، ه، إه، أو، هو، إه، إي، هي، إه، أن، هن، إه، أن، هن، إه، إن، هن. الآن إه آخرية منفصلة: إه، إه، ه، إه، أو، هو، إه، إي، هي، إه، أن، هن، إه، أن، هن، إه، إن، هن. والآن نشاهد يا أبطال ونتدرب كيف يكتب الحرف. أحسنتم. نأتي إلى درسنا لهذا اليوم، مياه المطر. سوف أقوم بقراءة الدرس قراءة أولى. مياه المطر. مياه المطر تسقي الزرع، أبو نبيه يزرع، نبيه يساعده. قال له أبوه: نقطتان، شكرا لك يا نبيه، رعاك الله يا ولدي. نأتي الآن لشرح مفردات الدرس. مياه المطر، هنا نشاهد مياه المطر أين تسقط؟ تسقط من السماء وتسقي الزرع. هنا أبو نبيه يزرع، يقوم بالزراعة في حديقته، ومن يساعده؟ ولده الذي اسمه نبيه. قال له أبوه، ماذا قال لأبوه؟ شكرا لك يا نبيه، شكره لأنه قام بمساعدته وقام بالدعاء له، فقال له: رعاك الله يا ولدي. نأتي الآن إلى تهجي كلمات الدرس. مي، مي، إي، آيا، ميا، إه، أوه، مياه. ال، هنا همزة وصل: إم، إم، ط، إ، ط، المط، ر، إيري، مطري، مياه المطر. إم، إيمي، إي، آيا، ميا، إه، أوه، مياه. ال، إم، إم، ط، ط، ر، إيري، مطري، مياه المطر. ت، ت، استسقي، تسقي. ال، إز، إز، ر، زر، ع، زرع، تسقي الزرع، مياه المطر تسقي الزرع. أ، ب، أبو، أبو. إن، أ، ن، ب، إي، نبي. إه، إيه، نبيه. ي، أي، إز، يز، ر، أر، يزرع، أعوع، يزرع. إن، أ، ن، ب، إي، نبي. إه، أن، هن، نبيهن. إي، أو، يو، إس، آسا، يوسا، إعي، يساعي. د، أدو، يساعد. إه، أوه، يساعده.
قا الآل قال الآل هو له بأبو أبو هو أبوه. نقطتان توضحان الكلام. شو شك أرأن شكرا الآلة كأك لك آيا إن أنا بإبي نبي هو نبيه رعا كأك رعاك الله آيا هنا الياء النداء الآلة ولد إدي ولدي. نأتي إلى القراءة الثانية. مياه المطر تسقي الزرع أبو نبيه يزرع نبيه يساعده قال له أبوه نقطتان شكرا لك يا نبي رعاك الله يا ولدي. وصلنا إلى تقويم درسنا لهذا اليوم وفيه نطرح عدة أسئلة. ما حرفنا الجديد لهذا اليوم؟ أطلب منكم كتابة هذا التقويم أو إجابة هذه الأسئلة في دفاتر القراءة يا أبطال. من ينطق الحرف مع الحركات وحروف المد والتنوين؟ كم كلمة موجودة في الدرس تحتوي على حرف الهاء؟ أعطي كلمات تحتوي حرف الهاء. واجب البيتي كتابة الدرس في الدفاتر أو الكراسة. شكرا لكم جميعا، نلتقي في درس جديد.